هادشي اللي وقع ما عرفت سميتو راه واحد 4 ايام ما عرفت كانوا سميتو عندهم سميتو دوك لي طرافو صافي وسميتو ما عرفت شنو وقع واحد الدخان ياك صافي وقع سميتو واحد الدخان بركي وقع عليهم في اسيما صافي وما يتحبوش الدخان سميتو ما بيش صافي جابوا دوك اللعيبات عرفتي هما دوك اللي باش يطفيو صافي بقاو كيطفيو واحد الساعه وهذيك العافيه شدات الاقامه كلها ما شالتها مع ديك السبعه قد سته ونص صافي من بعد فاش شالت العافيه ياك وسميتو رق قاد سميتو واحد البنت صافي تخنقات هذوك الخدامه كلهم صافي فاش تخلعوا كلشي هرب صافي من بعد هذوك ريج الشرطه جاوا شوفوا العافيه وقت كنشوفوا تما العافيه شعلات وما فهمناش كيفاش واش شي حاجه يصير فيه ولا شنو ما عرف الله اعلم هادشي كبيره العافيه كبيره ماشي هادشي الوقت ماشي 6 و 4 جاو تفوا الحمد لله بخير موقع والو الحمد لله باذن الله بخير كلشي بخير الدنيا دايزه بخير الحمد لله موقع حتى حاجه الحمد لله خويا كنا واقفين ما علينا ما بيننا في هاد البلاصه هادي شو باش كتشعل العافيه بو حدا صافي بنا جاو البوليس صدى الطريق بقى بشويه بشويه تفرقع داك الشيء وبنادم تخلع راني تمتع بقى بنادم ما ديك سته بحالك جلع شي صافي بنادم هربان وكلشي خرج من الاسيما داك الشيء دخل دخل الاسيما وكلشي خرج هذا في بروميير ايطاج بروميير ايطاج بنادم هابط كلشي تهابط جاو البومبي البوليس كلشي جا كلشي مخلوع غادين صافي المهم ما تا واحد هادشي اللي بغينا صافي تصدى الطريق خدامين في اسيما راه هربوا دغيا قاعد شي خدام في اسيما كلشي خرج ولا باغي نتقداو كاع خرجوا صافي تصدى الدنيا واحد المره صافي واحد الاسباب ديالها لا في ثمانة تؤدى اسيما درتها تديها تبان ليا دوك صحاب اسيما مهاربين تبنوا دوك صحاب اسيما عاربين الموبل تا هو شدات فيه العافية كلشي شدات فيه العافية دوك أصحاب أسيما هربو ما تا واحد هاداك واربع عندنا واش كان انفجار ولا شعلات العافية؟ سمعتي شي انفجار؟ لا ما كنا انفجار لا والو كي دايرة العافية كبيرة صغيرة؟ لا كبيرة العافية كبيرة عرفت شدات في هذاك الموبل كله شدات في الموبل كامل هذاك الموبل كامل شدات فيه شعلات العافية والناس خارجين من نسيمة وجاو البوليس وجاو البومبيه وطفوا داك الشيء بخير وعلى خير داز داك الشيء بخير الحمد لله باذن الله قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في لاشين يوتيوب وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم ومواقع التواصل الاجتماعي ما تنساوش ديروا جيم وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد ديالنا